بسم الله الرحمن الرحيم. أنا محمد شطناوي. إن شاء الله اليوم معكم في المحاضرة الأخيرة من سيستم من الفارما عن ال drugs used to treat cough والallergic rhinitis. فبسم الله نبلش. Coughing is an important defense mechanism. هي عبارة عن وسيلة من الجسم دفاعية عشان يطلع منها ال irritants of the respiratory system to irritants, and is a common reason for patient to seek medical care. بيجوا كثير ناس بيشكوا من cough. A troublesome cough may represent several etiologies. الكاف ممكن تكون هي سبتهم لكثير أمراض، لأسباب كثيرة. مثلا عندنا common cold زي في sinusitis، underlying chronic respiratory disease، كلهم بيجوا ب symptom cough. In some cases, cough may be an effective defense reflex against an underlying bacterial infection should not be suppressed. في بعض الحالات مثلا لو عندك بكتيريا انفكشن، عندك نيمونيا، المريض بيقح، بيجي بيقح، هو بيقح بيطلع بلغم مثلا، بينظف، هو بيطلع الاريتنس، بيطلع اشياء اللي بتضايقه. فما لازم هنا تعمل سبريشن للكف، ما تعالج الكف، عالج الديزيز نفسه، عالج الانفكشن. Before treating cough, identification of its cause is important to ensure that antitussive treatment is appropriate. قبل ما نبلش العلاج لازم نعرف الكوز، أساس الكوز للكف، وهذا مهم عشان نعرف إذا إنه هل نعطيه antitussive treatment ولا لا، هل نعطيه دواء للقحة بالذات ولا لا. The priority should always be to treat the underlying cause. أنت كطبيب مهمتك إنك تعالج ال underlying cause، السبب المسبب للكف، أهم من إنك تعالج الكف نفسها. المريض بجوز همه إنك تروح الكف، بس أنت همك تعالج ال underlying cause. تمام؟ أوكي. أول دواء عندنا بالأنتي دراجز اللي هو الأوبيويدز. الأوبيويدز هي مجموعة من الأدوية، هي بالأساس مسكنة تنعطى بحالات التخدير، لكن ممكن تستخدم في تراكيز قليلة جدا عشان العلاج الكاف. أول دواء عندنا اللي هو الكوديين. مبدأ عمل الكوديين بأنه بيقلل الكف، أنه بيقلل decreases the sensitivity of cough centers in the central nervous system. بيروح على السنترال نيرفس سيستم، على البرين، وبيقلل السنسيتيفيتي للكاف سنترز. في كاف سنترز زي الاريتانت ريسبتورز بيقلل السنسيتيفيتي تبعتهم، فبالتالي لما يتعرضوا للاريتانت ما بيعملوا كف زي ما هم بيعملوا عند المريض. تمام. to peripheral stimuli and decreases mucosal secretion. بتقلل افراز الميوكس، فبيشتغل على الكاف سنترز بالبرين بالسنترال نيرفس سيستم، وبيقلل افراز الميوكس. هاي وظيفة عمل الكوديين. These therapeutic effects occur at doses lower than those required for analgesia. في حكينا هم الأوبيويدز يستخدموا للأنالجيسيك إفكت في دوزز عالية، لكن في lower doses أقل بكثير تستخدم ممكن لعلاج الكف. However, common side effects such as constipation, dysphoria and fatigue still occur. ممكن هاي الأعراض تصير عند المريض اللي بأخذ الكوديين، وأهم عرض اللي هو ديسفوريا. هاي ديسفوريا ممكن تخليه addictive، هذا الدرج فهو عنده addictive potential. الديسفوريا هي عبارة عن حالة من عدم الراحة، ما بيحس براحة، ما بيحس بسعادة، إن هي حالة هيك سايكايتري بيمر فيها المريض لما ياخذ الكودين. بس بجوز تفكر أنه ليش المريض بده يصير addictive على دواء بسبب له عدم راحة، بس هو فعليا المريض ما بيحس أن ما بفهم أنه الدواء هو اللي يسبب له هذا الإشي. عقله بالباطن يعني ونفسيته والسايكولوجيك افكت تبع الدواء بتخليه هيك عقله معتمد على هذا الدواء، وبصير في ديبندنس انه بيعتمد على هذا الدواء. تمام. عشان هيك بصير عند المرضى اللي باخذوا كوديين اللي هي addictive potential مهمة جدا هاي. كمل. غير الكوديين من الأوبيويدز في عنا اللي هو ديكسترو ميثورفان. ديكسترو ميثورفان هو synthetic derivative للمورفين. مورفين برضه عبارة عن أوبيويد انالجيسيك. ده بس الديكسترو ميثورفان هو ديريفاتيف للمورفين، بس ما عنده انالجيسيك افكت بالانتي تصيف دوزز، يعني بالجرعات القليلة من الديكسترو ميثورفان ما في عنا انالجيسيك افكت، في عنا فقط انتي تصيف افكت.
يعني بيمنع القحة. في اللو دوزز low addictive profile، ما مش مدمن في اللو دوزز. however it is a potential drug of abuse، ممكن يصير في عندنا دراج ابيوز، ممكن ياخذ المريض بجرعات عالية، عشان بالجرعات العالية شو بصير عند المريض اللي هي الديسفوريا اللي حكينا عنها. تمام. فعندنا الكوديين والديكستروميثورفان أدوية بيعملوا ديسفوريا في الهاي دوزز، وعندهم ادكتيف بوتنشال بالهاي دوزز. تمام. الديكستروميثورفان has significantly safer side effect profile than codeine. السايد افكت عنده أأمن safer than codeine and is equally effective for cough suppression. نفس الافكت على الكاف سبريشن، وعنده adverse effect أقل. تمام. في عنا دواء اللي هو جوافينسن. هذا عبارة عن expectorant يعني مقشع، يعني بيزيل الميوكس. is available as single ingredient formulation and is also common ingredient in combination products with codeine and dextromethorphan. فممكن هو ينباع بالصيدلية لحاله، اللي هو جوايفنسن مقشع بيزيل البلغم، وممكن انه ينباع بكومبينيشن برودكت مع الكوديين او الدكستروميثورفان. تمام. اوكي. Opiates are recommended for effective symptomatic treatment of dry debilitating cough. هي فقط يعني recommended للsymptomatic treatment، فقط للأعراض للكف dry cough السيئة اللي بتعرض أو بتعترض حياة المريض اليومية. تمام. They have limited efficacy in the treatment of cough resulting in from common cold. يعني في مرضى اللي هم عندهم رشحة common cold يكون عندهم كف، لكن الأوبياتس عندهم limited efficacy على هاي الكف اللي بتكون سببها الكومون كولد. اوكي. نيجي على دواء ثاني اللي هو بنزوناتيت. البنزوناتيت هو مش اوبيويد، وما بيشتغل على السي ان اس، بيشتغل على peripheral action. peripheral اللي بيشتغل suppresses the cough reflex through peripheral action. it anesthetizes يعني بيخدر the stretch receptors، بيشتغل على stretch receptors الموجودين بال respiratory passages باللنجز بالبلورا يعني برونكاي والتراكية وغيرها، وهيك بيمنع الكف. تمام. side effects include dizziness, numbness of the tongue, mouth and the throat. من أعراضه الجانبية أنه بيعمل دوخة، بيعمل خضران باللسان بالثم وبالحلق، شعور خضران زي التنميل. These localized side effects may be particularly problematic if the capsules are broken down or chewed and the medication comes in direct contact with the oral mucosa. يعني هذا الدواء يعني هو عبارة عن كبسول، المفروض الإنسان يبلعها. هسه هاي الكبسول إذا انها انكسرت أو مضغها المريض قبل ما توصل مثلا المعدة أو المريء، يعني المحتوياتها بتتفرغ في الأورال ميوكوزا، وبالتالي هنا بتعمل عنده اللي هو النمنس للتنج للماوث للثروت. تمام. اوكي. خلصنا الدراجز اللي هم لعلاج الكف. هسه بدنا نحكي عن الدراجز للالرجيك راينيتس اللي هي الهاي فيفر او حمى القش او حساسية القش. هي حساسية ماشي. الالرجيك راينيتس هي عبارة عن جزء من ترياد. الترياد هو عبارة عن أزمة والالرجيك راينيتس واكزيما، هذول مع بعض بنسميهم اللي هو الاتوبيك ترياد. يعني غالبا المرضى مثلا اللي عندهم اكزيما بيكون عندهم مثلا الرجيك راينيتس، او عندهم مقابلين انه يصير عندهم مثلا ازمه او الرجيك راينيتس. تمام. ففرصه انك تلاقي مريض عنده ازمه وعنده الرجيك راينيتس اعلى من ما تتوقعها. تمام. اوكي. راينيتس is an inflammation of the mucous membrane. هو عباره عن التهاب في الميوكس ممبرين الموجود وين؟ بالنوز بالانف. and it is characterized by sneezing, itchy nose, eyes, watery rhinorrhea ونيزل congestion. أعراضه عطس، itchy nose أنفه بحكه وعيونه بحكه كمان، watery rhinorrhea بصير له سيلان، runny nose، nasal congestion احتقان بالأنف and sometimes an unproductive cough بدون ملغم. هاي كلها أعراض اللي بسبب شو؟ بسبب إفراز اللي هو الهستامين. تمام؟ أوكي.
An attack may be precipitated by inhalation of an allergen such as dust, pollen and animal dander. يعني ممكن يصير اتاك بسبب inhalation للالرجن، نفس فكرة الأزمة، لدست للغبرة أو بولين أو مثلا شعر الحيوانات أو فر الحيوانات. The foreign material interacts with mast cells، تتفاعل مع الخلايا اللي هم الماست سيلز، خلايا الماصة. coated with IgE، بيكون على خلايا هاي الماست سيلز IgE. جاي من وين ال IgE؟ من previous allergen exposure. يعني بأول مرة انتوا بتعرفوها هاي بأخذتوها بالأحياء التوجيهي، أول مرة بتفاعل الجسم مع الالرجن بيكون له IgE وما بصير في عنا رياكشن allergic reaction. لكن ثاني مرة second exposure بيكون في عنا IgE موجودين على الماسل، بستنوا دخول الالرجن وبتفاعلوا معه وبفرزوا محتويات الماسل. شو هم محتويات الماسل؟ بفرزوا هيستامين، لوكوتريينز، كيموتاكتيك فاكتورز، وبروموت برونكيولار سبازم، بيعملوا سبازم يعني كونستريكشن بالبرونكاي. and mucosal thickening، بيزيدوا افراز الميوكس from edema and cellular infiltration. بصير عندنا edema وزيادة بالنيوتروفيلز، البيزوفيلز، ايزونوفيلز، كلهم الخلايا هذول مسؤولين عن شو؟ الالرجي. فبما انه في عندنا افراز للهستامين، في عندنا افراز لللوكوتريين وغيرها، يعني بدك تتوقع انه في عندنا بالدراجز اللي هم الانتي هستامين، انتي لوكوتريين وهكذا. تمام؟ اوكي. antihistamines and or intranasal corticosteroid are preferred therapies for allergic rhinitis. ما هم الأدوية المفضلة لعلاج الالرجيك راينيتس؟ عندنا الانتيهستامين وانترانيزل لوكالي كورتيكوستيرويد. كورتيكوستيرويد بيثبط الانفلاميشن، وهذا الشيء بقلل اللي هو الهايبر ريسبونسيفنس تبعت الجسم للالرجنز. تمام؟ اوكي. او هايبر سنسيتيفيتي نحكي بدل ريسبونسيفنس. نبلش اول شيء بالانتي هيستامين، هم ال H1 receptor blockers. الانتي هيستامين are useful for the management of symptoms of allergic rhinitis caused by histamine release. يعني هي بتعالج الاعراض اللي سببها اللي هو الهستامين، زي السنيزنج، زي العطاس، watery rhinorrhea، itchy وايز نوز، اللي هو عطاس والسيلان والحكي اللي بتصير بالعين والانف. However, there are more effective for prevention of symptoms rather than treatment. يعني الانتيهستامين هم بتاخذوا أكثر أنهم prophylactic قبل السيمتومز أكثر من أنهم يتاخذوا ما بعد السيمتومز. هم لا زال لهم افكت ما بعد السيمتومز، يعني حتى لو واحد عنده سيمتومز وأعطيته انتيهستامين راح يرتاح، لكن الافكت تبعهم أكثر إذا أخذهم قبل السيمتومز، قبل ما يتعرض للألرجن. ophthalmic and nasal antihistamine هذول عبارة عن لوكالي بنعطوه قطرات أو بخاخات. delivery devices are available for more targeted tissue delivery. لما نحن بنكون بدنا localized effect ممكن نختار اللي هم الأوبثالميك والنيزل انتيهستامين أكثر من الأورال effect، عشان الأورال له side effect أعلى لأنه بدخل السيستميك circulation. الانتيهستامين في لهم نوعين، في عندنا first generation و second generation. الفيرست generation اللي هو أول شيء بدأ معنا يعني انتيهستامين، بعديها تطوروا وبين معنا أدوية ثانية، فبديهيا السكند generation حيكونوا أحسن وأقل adverse effect. الفيرست generation انتيهستامين زي الدايفينهايدرامين والكلورفينارامين، دايفينهايدرامين والكلورفينارامين، هذول first generation انتيهستامين. هذول not preferred، مش مفضلين، ما بنفضلهم. ليش؟ عشان في عندهم high adverse effect such as sedation، بينعسوا، performance impairment، بيقللوا performance، و other anticholinergic effects زي dryness، زي ال constipation، increased heart rate، ما علينا منهم anticholinergic side effect. تمام؟ sedation و performance impairment و anticholinergic side effect. غالبا تعرفون انه الانتيهستامين اللي هم الفيرست جنريشن بينعسوا، صح؟ يعني اكيد جربتوهم واكيد نعستوا لما اخذتوا هاي الادويه. السكند جنريشن انتيهستامين عندهم اقل adverse effect وبيتر tolerated. زي مين؟ زي الفيكسوفينادين، بنتهوبيدين او فيكسوفينادين، لوراتيدين، لوراتيدين، سيتريزين وانترانيزل ازيلاستين. بدنا نعرفهم السكند جنريشن من الفيرست جنريشن. تمام؟
والسكند جنريشن هم better tolerated وأقل adverse effect. Combination of antihistamine with decongestant are effective when congestion is a feature of rhinitis. يعني الانتيهستامين ما بيعالجوا الكونجستشن، وإذا بتلاحظ أنه بالأعراض اللي هم الهستامين من فوق اللي حكينا عنهم ما في عندنا كونجستشن بيعملها بسبب الهستامين. فلما تعطيه انتيهستامين أنت ما بتتوقع أنه الكونجستشن عنده يروح، فبتعطيه زيادة عليه decongestant. combination مع antihistamine مع decongestant effective when congestion is a feature of rhinitis. إذا في عند المريض congestion بتعطيه decongestant زيادة على الانتيهستامين. تمام؟ أوكي، مهمة هاي المعلومة. نيجي على الكورتيكوستيرويد، برضه بنعطوه في حالات الالرجيك رhinitis، بنعطوه انترانيزل كورتيكوستيرويد زي بيكلو ميثازون، بيودي سونايد، فلوتي كازون، سيكلي سونايد، ميماتوزون. يعني إذا صعب عليك تحفظوهم في عنا كمان هذا تريا ميكولون. بدنا هو عادة يا اما بأون يا اما بينايد، اللي هو هنا مثلا عندنا فلوتي كازون، بيكلي ميثازون، أو زي هنا السايكليسونايد ترايا ميكلونايد أو ميكلونون هون. تمام، هذول اللي هم الكورتيكوستيرويد بنعطوه انترانيزالي، يعني لوكال افكت. موست افكتيف هم الموست افكتيف ميديكيشن لعلاج الالرجيك راينيتس، هم اهم دواء واكثر دواء افكتيف في علاج الالرجيك راينيتس. they improve sneezing, itching, rhinorrhea and nasal congestion. وهي هم حدا انهم بيعالجوا النيزل congestion وليسوا بحاجه لكومبينيشن ثيرابي مع decongestant. تمام. systemic absorption is minimal لما يكون intranasal. side effect of intranasal corticosteroid treatment are localized. فأنت عندك ما عندك systemic absorption، minimal systemic absorption بيكون intranasally. تمام، ولذلك side effect تبعت الكورتيكوستيرويد بتكونوا أقل وبيكونوا localized. شو هم اللوكلايز؟ مثلا في عندك nasal irritation، يعني المريض هيك أنفه بضايقه وبحكه، تمام، أو مش بحكه، هو بيعالج الحكة فهو بضايقه. تمام. nose bleed، صار عنده epistaxis، sore throat، pharyngitis يعني، وكانديديسيس. يعني فهو بيزيد الريسك للانفكشن في الفارنكس وبالاورال ميوكوزا، بصير عنده كانديديسيس. كانديديسيس نفس فكرة اللي هم الاورال الانهيلد كورتيكوستيرويد لما كان يعمل كانديديسيس في مرضى الازمة. تمام، نفس الفكرة، بقللوا المناعة وبالتالي بصير عندهم نمو للفطر. نعرفهم هذول سايد افكت مهمين. اوكي، نكمل. الكورتيكوستيرويد to avoid systemic absorption patient should be instructed not to inhale deeply. بتحكي لهم ما يتنفسوا بعمق. ان هم بتنفسوا بعمق زي مثلا بحالات الازمه لما بدهم يوصلوا الماتيريال اللي هو كورتيكوستيرويد لللنج، لكن بحالات اللي هم الالرجيك راينيتس التارجت تيشو هو النوز، فانت ما بدك اياه يوصل بعيد، خلص هيو يعني بس تنفس بشكل طبيعي قليل بوصل النوز، ما هو بحاجه لانهيل ديبلي. not the nose, the lung or the throat. For patients with chronic rhinitis, improvement may not be seen until 1 to 2 weeks after starting therapy. اللي عندهم chronic rhinitis هذول بيستفيدوا على العلاج بعد أسبوع أسبوعين من بداية الثيرابي بالكورتيكوستيرويد. خلصنا الكورتيكوستيرويد، نيجي على الألفا أدرينيرجيك أجونست. الألفا أدرينيرجيك أجونست هم مهمتهم شو؟ نيزل ديكونجستنت، مضادات احتقان، بقللوا احتقان. هم شورت اكتنج بيتا الفا ادرينيرجيك اجونست زي الفينيلفرين، هذا مثال على الالفا ادرينيرجيك اجونست. في عندنا اللي هو الاوكسي ميتازولين، فينيلفرين واوكسي ميتازولين، هذول الاثنين الفا ادرينيرجيك اجونست. بينما الفينيلفرين هو شورت اكتنج، لكن عندنا الاوكسي ميتازولين هو لونج اكتنج. تمام، الاثنين هم نيزل ديكونجستنت. وظيفة عملهم انهم بيعملوا constriction للdilated arterioles in the nasal mucosa and reduce airway resistance. بس الفكرة من النيزل congestion انه بصير عندك dilation في الارتريولز الموجودين في النيزل ميوكوزا. بس الارتريولز اذا صار فيهم زيادة بالديامتر dilation بيزيد عندهم البلاد فلو، بيزيد عندنا كمان تكون الإديمة الموجودة هون، وبالتالي بصير عندنا احتقان بالأنف. هسا الفكرة من اللي هم الألفا أدرينرجيك أجونست إنه بيعملوا شو؟ constriction للدايليتد أرتريوز، بيعملوا لهم constriction، وإذا صار لنا constriction هذا الشيء بقلل اللي هو الكونجستشن، وبقلل عنا الإديمة، بقلل عنا الانفلاميشن.
فبيعملوا constriction للdilated arterioles و reduce airway resistant وبالتالي بيقللوا الcongestion. تمام. نعرف الفينيلفرين اللي هو short acting وعندنا الأوكسيميتازولين هو long acting. when administered as an aerosol اللي بنعطوا كبخاخ these drugs have a rapid onset of action بيشتغلوا بسرعة and shows few systemic effect. السيستميك افكت تبعت الالفا ادرينرجيك اجونست من بالبيتيشن من غيرها ما بهمنا احنا بيكونوا قليلات. تمام. بس انهم بيكونوا قليلات عشان بيكونوا لوكالي لما تعطي دواء لوكالي انت بتقلل السيستميك ابزوربشن بتقلل السيستميك افكت. تمام. Unfortunately the alpha adrenergic agonist intranasal formulation should be used no longer than 3 days due to risk of rebound nasal congestion rhinitis medicamentosa. استخدام الألفا أدرينرجيك أجونست مثل الفينيلفرين والأوكسيميتازولين لازم ما يتعدى 3 أيام، 3 أيام أو أقل. ليش؟ عشان بعد فترة لما يعمل كونستريكشن هذا الدواء بعد فترة الجسم بيتعود عليه أنه كونستريكتد. تمام؟ بعدها فجأة وقف الدواء، عمل ديسكونتينيوشن، وقفه فجأة بيرجع الكونجيشن أسوأ من قبل، نسميه ريباوند كونجيشن، لأنه صار في عنا ديبندنس على الدرج، ما بيروح الكونجستشن إلا بالديكونجستنت عشان تعود الجسم عليه لمدة 3 أيام أكثر. فبالتالي لازم الدواء ما يستخدم أكثر من 3 أيام، فما يستخدم في اللونج duration. For this reason the alpha adrenergic agonist should have no place in the long term treatment للالرجيك rhinitis. هم لا يستخدموا في اللونج term treatment لكن يستخدموا في حالات decongestion acutely. The administration of oral alpha adrenergic agonist result in longer duration of action. إذا كان orally فهو systemic effect، فهو بيشتغل لمدة أطول، بيظل بالجسم مدة أطول. و increased systemic effect، الإفكت تبعت الألفا أدرينرجيك أجونست بيزيدوا لما يكون orally. وزي ما حكينا نحن أصلا الانهيلد ما لازم نستخدمه لمدة طويلة، وبالتالي كمان الأورال ما لازم يستخدم في الريجولار يوز. وينها؟ هيها intranasal. As with intranasal formulation الأورال ألفا أدرينرجيك أجونست regular use of ألفا من الأورال لا يستخدم، مش مفضل not recommended alone or in combination. مش مفضل أن يستخدمه regularly يعني بشكل مستمر. ليش؟ عشان الديبندنس، عشان اللي هو الريباوند congestion. other agents ممكن يستخدموا في علاج الكونجستشن أو عفوا اللي هو الالرجيك راينيتس. في عنا الكروملين حكينا عنه بالمحاضرة الأزمة، بنعطى intranasally useful in allergic rhinitis particularly when administered before contact with allergen. يعني هذا يفضل أن يعطى بروفيلاكتيكلي، تقريبا نفس فكرة الأنتيهستامين أنه بنعطوه قبل الأعراض، قبل اللي هو الكونتاكت with allergen. الكروملين بنعطى أسبوع لأسبوعين prior to allergen exposure. هذا ليش؟ عشان نعطيه الماكسيمم ثيرابيوتيك افكت تبعه. أنا prescription over the counter هو OTC بنعطى عادي بالصيدليات، بنباع بدون وصفة. nasal formulation of cromolyn is available. nasal formulation للكروملين ممكن تنباع OTC. other agents ممكن يستخدموا في عنا اللوكوتريين انتاجونست. تذكروا حكينا الانفلاميشن سببها الهستامين واللوكوتريين، فطبيعي انه ممكن نستخدم اللوكوتريين انتاجونست. لكن اللوكوتريين انتاجونست هم inferior to other drugs أو treatment لعلاج اللي هو الالرجيك راينيتس، هي أقل من الأدوية البقية في علاج الالرجيك راينيتس، لكن ممكن تنعطى reasonable option بالبيشنت اللي هم عندهم أزمة، خصيصا إذا كان ستيب عالي ستيب 3 أو 4. تمام؟ أوكي. اللوكوتريين انتاجونست بنعطى مونوثيرابي وإن combination with other agents. في عنا دواء ثالث اللي هو الساما short acting muscarinic antagonist اللي هو الابراتروبيوم، بنعطى برضه intranasally، هو bronchodilator is available to treat rhinorrhea associated with allergic rhinitis and the common cold. الابراتروبيوم مخصص لعلاج اللي هو الراينوريا اللي هو الراني نوز، سيلان الأنف. تمام. it does not relieve sneezing or nasal congestion، ما بيعالج لا السنيزنج ولا nasal congestion للراينوريا. هون عندنا النيزل سبراي تكنيك. أول شيء بده يعمل شيكينج ذا باتل، بده يرجها، لوك داون يطلع لأسفل،
using right hand for left nostril. left nostril بستخدم الإيد اليمين، right nostril بستخدم لها شو؟ الإيد الشمال. put nozzle just inside nose aiming toward outside wall. يعني بحط الفتحة تبعت الدواء بالأنف، بداية الأنف، وبيأشر على ال outside wall للجهة الخارجية. squirt once or twice حسب الدوز، يعني ببخ مرة أو مرتين. change hands and repeat for other sides. حكينا على النصر اليمين بدها الإيد الشمال، والنصر الشمال بدها الإيد اليمين. do not sniff hard. ما تتنفس، ما تعمل deep inhalation، عشان التارجت التشو قلنا شو هو؟ النوز الميكوزا. هيك خلصت المحاضرة، إن شاء الله تكونوا استفدتوا. يعطيكم ألف عافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.